السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أعزائي المشاهدين قناة حريف السيد كفر الزيات تحت حضرتك. النهاردة يا جماعة احنا على مية الحمول. المية دي المكان اللي احنا قاعدين بنصطاد فيه ده اسمه زعفران شرقي. كنا بنيجي عليه السنة اللي فاتت، وكنا بنترضى منه بحاجات كويسة، وربنا كان بيكرمنا منه، كنا بنروح متراضيين. النهاردة لسه أول يوم في السنة دي نيجي على المية، وإن شاء الله لو ربنا كرمنا بحاجة كويسة هنصورها لحضرتك. تابعوا معانا يا شباب. الصلاة على النبي يا جماعة. رعاشة وبياضة. الصلاة على حضرة النبي. الرعاش واخدة السنين. ضربة مجو زي البياضة جاية يا جماعة من جاية تلطيش لاتش، والرعاشة بلعة خالص اهي. تابعوا معانا يا شباب، ان شاء الله نعمل لكم فيديو زي الفل. احلى مسا على احلى حريفة صيد كفر الزيات. احلى متعة بقى، تمتعوا. صلاة على النبي. النهارده يوم الكراكير يا جدعان. النهارده يوم الكراكير العالمي. بس ايه بقى الكراكير السوبر. انزف يا حبيبي انزف. اهي كراكير سوبر كلها بسم الله ما شاء الله. تابعوا معانا يا شباب من مية الحمول مباشر. نعمل لكم فيديو جميل ان شاء الله باذن الله. احلى مسا عليكم. بس ما تنسوش بقى لو عجبكم الفيديو، ما تنسوش اللي ما اشتركش في القناه يشرفنا بالاشتراك، ما تنسوش لايك للفيديو، ما تنسوش شير الفيديو. احلى مسا عليكم. صلاة على حضرة النبي. الصلاة على حضرة النبي. بياض اهو يا جماعه. بياض شغال زي الفل. بياض شغال زي العسل. اهي حاجات بسم الله ما شاء الله زي الفل، شغاله بالحداف، ورامي سن واحد والله مش سنين. في سن انقطع، فقلت انا ايه هسيب سن واحد. اتمنى الفيديو ده ينال اعجابكم يا جماعه. متنسوش اخوكم بالاشتراكات. احلى مسا عليكم. كركور كمان اهو يا جماعه. حته بسم الله ما شاء الله اهي. كركور زي العسل. المياه يا جماعه دي ميه الحمول. حته حلوه بسم الله ما شاء الله. شوفوا كركور بالع. كركور بالع اهو. يلا تابعوا معانا يا شباب. حته كمان حلوه يا جماعه. الكراكير هنا كلها بتبلع على فكره. اقف يلا، اقف تخلي الناس تشوفك يلا. احجام حلوه سوبر بسم الله ما شاء الله اهي. اهي تابعوا معانا واللي جاي احلى ان شاء الله. قلت لكم يا جماعه النهارده يوم الكراكير. صح نشوف الكركور عامل ازاي، بلع ازاي. حبيبي ده انا بصور. يا جماعه حاجات حلوه بسم الله ما شاء الله. دي الكراكير السوبر يا جماعه. احلى مسا عليكم. تابعوا معانا. الصلاة على النبي. بياضة حلوة يا جماعة. الصلاة على حضرة النبي. بياضة زي الفل والله. شغل منوعات. احنا معانا شغل فاخر من الاخر. بياض تلاقي، كراكير تلاقي، بولت تلاقي. حاجات زي الفل. تابعوا معانا يا شباب. ان شاء الله هيبقى فيديو زي العسل. شوفوا يا جماعة البياض بالع اهو. البياض بيخش دخلات غشيمة. مية الحمول يا جدعان. تابعوا معانا. الصلاة على حضرة النبي. الصلاة على حضرة النبي. البياض اهو يا جدعان. شغل البياضة. فنك البياض عامل ازاي. بسم الله ما شاء الله. بصوا يا جماعة. اهي البياضة. حاجات بسم الله ما شاء الله. تابعوا معانا يا شباب. الصلاة على النبي. الصلاة على النبي.
لا يا جماعة. حاجة بالصلاة على النبي. واكلة السنين الاتنين، والله واكلة السنين الاتنين، سن اهوت وسن التاني جوه في بقها. اه يا بنت حرام، البت بقها ايه ده؟ حاجة بالصلاة على النبي يا جماعة. اللهم صل على حضرة النبي. بسم الله ما شاء الله يا جماعه، بسم الله ما شاء الله. شوفوا يا جدعان الكركور ده، الكركور السوبر بقى، بسم الله ما شاء الله. زيه زي البياض اهو. ميه الحمول يا جدعان. شوف واخد كركور السوبر، واخد الطعمية كلها اه بقه يا جدعان قد بقه القرموط اهو. حاجة بسم الله ما شاء الله. تنفع طفايه مع الدكتور طه اهو. احلى مسا على احلى حركة سير. لسه قاعدين والله على الميه اهو. بص يا جماعة، بص يا تامر، الشوك اللي جوه. اه بص ده ايه ده؟ بالصلاة على النبي. حاجات بسم الله ما شاء الله. تابعوا معانا يا شباب ان شاء الله، واللي جاي احلى. الصلاة على النبي يا جماعه. كراكير السوبر اهي. اظن ما حدش شاف الاحجام دي قبل كده. الاحجام دي معانا احنا بس، مع حريفه صيد كفر الزيات اهي. حاجات بسم الله ما شاء الله. قراميط اهي، قراميط صغير. وري له بق، وري له بق امسك كده اهو يا جماعة. بصوا يا جماعة، قراميط صغيره يا جدعان. بسم الله ما شاء الله. حاجات زي الفل. بسم الله ما شاء الله. تابعوا معانا يا شباب ان شاء الله هتشوفوا الجديد. احلى مسا عليكم. طلع على النبي يا جماعه. كراكير زي الفل اهي، كراكير زي العسل بالحداف ده. اللي قبل كده كان غماز، انما ده حدافه. ان شاء الله ربنا يكرم ويبقى فيديو زي الفل ان شاء الله باذن الله. شكلها هتبقى سهرة كلها كراكير. حاجات زي الفل اهي. احلى مسا على احلى حريفة صيد. احلى مسا. بياضة يا جماعة، حتة بياضة جميلة زي الفل اهي. يا صلاح الحال يا رب. ابدأ بالصغير ربنا يكرمك بالكبير، والصغير بكرة يقبل. حاجات زي الفل. تابعوا معانا يا شباب، معانا ان شاء الله هتشوفوا منوعات سمك زي الفل. احلى مسا عليكم اهو يا جماعة. حتة كده على حتة كده، حتة كده على حتة كده. مية الحمولة يا جدعان. دي مية الحمول، المية الجديدة اللي احنا جايين. احلى مسا عليكم على حضرة النبي. ده كربولت معتبر اهو. العب يلا العب، انا عاوزك تلعب وتوريها اهو يا جماعة. احلى مسا. تابعوا معانا ان شاء الله يا شباب، واللي جاي احلى. حتة حلوة يا جماعة بسم الله ما شاء الله. احلى حاجه في حته حلوه يا ده كربولتي اهو. يلا رفرافي بقى رفرافي. يلا الله يبارك. تابعوا معانا. حتة حلوة كمان يا جماعة. الصلاة على النبي. وسع للكراكير السوبر. حاجات زي الفل. احلى متعة يا جدعان. النهاردة يوم الكراكير. انا عندي كراكير والله احسن من البلطي. طعم بسم الله ما شاء الله جميل جميل جميل. تابعوا معانا يا شباب. احلى مسا عليكم. حتة حلوة يا جماعة بسم الله ما شاء الله. احلى حاجه في حته حلوه يا ده كربولتي اهو. يلا رفرافي بقى رفرافي. يلا الله يبارك. تابعوا معانا. حتة حلوة كمان يا جماعة. الصلاة على النبي. وسع للكراكير السوبر. حاجات زي الفل. احلى متعة يا جدعان. النهاردة يوم الكراكير. انا عندي كراكير والله احسن من البلطي. طعم بسم الله ما شاء الله جميل جميل جميل. تابعوا معانا يا شباب. احلى مسا عليكم. حتة يا جدعان بيضة بولتي اهو.
طبعا النهارده البولت يا جماعه بسيط، يعني ما بيخش عليك بولت كتير. كل اللي بيخش عليك دلوقتي بياض، حته رعاشه، كراكير بقى ايه زي ما تقول، قول كراكير هي اللي شغاله حلو يعني.